السلام عليكم اخواتاتي وخواتي المغاربه، كدايرين؟ لاباس؟ اللي شاف هذا الفيديو يشترك معنا ويخلي شي abonné وشي تعليق زوين. هذا الشيء اللي كاين. المهم غنقدم معكم اليوم الكريب. والمهم تبعوا هذا الفيديو من الاول حتى الاخر، حيت بزاف الحاجات كننساهم كنقولهم في الاخر، وكنقول شي نصائح على هذا الشيء في الاخر. هذا الشيء اللي كاين، وما تنسوناش من التعليق، ما تنسوناش من ال like ديالكم، ما تحرموناش منه. هذا الشيء اللي كاين، وبنادم راه ما خصوش يبقى جالس، عطا الله ما يدار، وهذا الشيء اللي كاين. المهم غنبدا معكم. عندنا هنايا الماء، حنا هذا الكريب غنديرو ديال الماء، اللي ما عندوش مع الحليب ها الماء. عندنا هنايا جوج كيسان ديال اتاي عاديين ديال الماء من الروبيني بارد ونص، جوج كيسان ونص. غنديرهم هكايا على الطريقة هذه، وغنديرو معاهم معلقه ديال السنيده كبيره، صافي. وغنديرو معاهم البيض، جوج بيضات. لكم واحد ال plan. دابا قلت هذه بيضة غتكون عادية وهذه غتكون بلديه، هي العكس. هذه هي اللي لقيت بلديه، هذه اللي لونها بحال الرومي هي اللي لقيت بلديه، وهذه اللي ما اللي بلديه هي اللي لقيتها رومية. ها هو هانتوما هو مختلف البيض، شتي كيداير. الليمونيه راه هي البلدية، والصفر راه هو الرومي هو الصفر، والبلدي هو الليموني. ها هو كيبان هادشي اللي كاين. غنديرو دابا هي ربع كاس تاع الزيت مائدة، اللي عنده الزبدة يقدر يذوبها ويديرها. عندي ربع كاس، هي جوج معالق ديال الزبدة، يعني جوج معالق ديال الزيت كبار، هي جاتنا ربع كاس ديال الزيت. واللي عنده الزبدة يذوبها ويدير جوج معالق، نفس هاد المقادير. غنديرو حتى هو هنايا، غنديرو هاد البيض كلشي كنديروه بخطره هكايا، وغنديرو فانيلا حتى هوايا هكايا سائل. لا عندكم الساشيه ديروا الساشيه على الطريقة. وعندنا هنايا جوج كيسان ديال ال force معبورين، لا كان خاص جانا خفيف راه نقدروا نزيدو، ما خاصناش راه نديرو غير هادشي. ها هو نخلطوا هاد الخليط كامل ونديو ال Moulinex نطحنو يتخلط مزيان. ها هو غنخدمو قدامكم، خاصنا راه غنقولها لكم غتشوفوني الشكل ديالو كي كيجي. صافي دابا غنخلطو، كان خاصنا راه غادي نوريكم التخليطه ديالو كي كتكون. ها هو كيجي على هاد الطريقة هذه، كيجيش خفيف بزاف وما ثقيلش بزاف. مثلا لا كان عندكم دقيق كيشرب ولا شي حاجة ونفس المقادير درتوها وجاكم ثقيل، راه تقدروا تزيدوا الماء. هذا الشيء اللي كاين. ها هما هي. المهم راه نسيت الملحة، راه هادشي اش كنقول لكم تفرجوا من الاول حتى الاخر، حيت الملحة نسيتها دابا درتها معاه. ها نتوما الملحة رشيشه باش كتجينا الذوق مزيان. هذه غنقسموها على ثلاثة المرات، كل واحد غنديروا ليه مذاق بوحدو. هادشي اللي كاين. المهم هادو غنديروا كل واحد نكهة في شكل. عندنا هنايا الباربه، حكينا باربه هكايا، وغادي نعصروا داك الماء ديالها. ها هو الماء ديالها غادي نعصروه في هاد الصفايه هكايا، نوركو عليه حتى كيود هذاك الماء اللي علينا، كيجي لون زوين، وبلا ما نديرو دوك الملونات اللي كيكونوا خايبين على الصحة ولا هكايا. صافي هاد القطيره راه كافيانه تلون لينا. ها هي هادي غنديروها هنايا، كيجي لون زوين وكيجي اللي شافوه يقولك مع فيه هادوك الملونات هذه، وراه فيها الباربه، وكتجي مذاق زوين، ما كتجيش مذاق الباربه ولا واخا تجي مذاق الباربه كيكون حاجة صحية. هذا غنديرو فيه لهاد الكاكاو، غنديروها القياس حتى هوايا. هذا الكاكاو حتى هو نخلطوه هكايا. صافي حتى هو نخلطوه هكايا ونرجعو معاكم. ها هما هادو لوناهم، وهذا غيبقى بنكهه الفانيلا، هذا غيبقى ابيض باش يفتحهم. هادشي اللي كاين. هاي دابا المقله سخنات، حنا نديرو فيها مغرفه من هذاك الخليط اللي وريتكم اللي فيه الباربه. شي كيجي وردي وزوين، كيجي لونه ماشي وردي rose. ها هو هي سرحوه كاين نمشيو في المقله على الطريقة. ما تكثروش هاد العجينة بزاف باش تجيكم خفيفة، ماشي تجي دايرة. نعمر هادو بقاو لي ما وصلتهمش هادي باش تجيكم خفيفة. ديروا العجينة غير مغيرفه وسرحوها باش تجيكم رقيقه وزوينه، ما تجيش مدقسه. المهم غنستمروا على حتى الطيب ونرجعوا معاكم. تكون دابا تحمرات لينا البوطه، دائما تكون على هادشي منقوصه بزاف، حيت لا ما كانتش منقوصه راه ما غيتشوط دغيا، حيت هو مع فيه الزيت وهداك الشيء غادي ها هي درك. وخاص مقلة تكون ما تلصقش، خاصها تكون ديال البغرير، ضروري كيلصق من هنا حيت باقي ما طيبش ليا مزيان. المهم حنا نقلبوه للجهة الاخرى. صافي على الطريقة ديال الطياب ديالو. صافي نستمروا تنطيبوا كلشي ونرجعوا معاكم. رجعنا معكم المشاهدين بعد ما وجد لينا هذاك الشيء، كيجي اللون ديالو كيجي على هذه الطريقة. المهم درنا منهم 4 كيطيبوا كيوليو على هذا الشكل هذا، وها هما راه خفيف بزاف، خفيف ورقيق، حيت السر في العجينة خاصها تكون خفيفة، ما تكونش ثقيلة بحال ديال البغرير، خف من ديال البغرير، شي بحال الزيت، بحال كيكون رهيف وزوين ورقيق باش ما يجيش مدقس. المهم درنا هذه، كل واحد الاختيار ديالو، اللي باغي يصايب شي حاجة وجاتو كيكة غالية والفران ما عندوش، المهم هذا راه زوينة حتى هي، هادشي كيجي في الصيف زوين. المهم عندنا هنا crème pâtissière، راه عارفين كيفاش كيتصايب كلشي ولا عارفو. غنديرو هنايا تفريشه ديال crème pâtissière صايبناه من قبل وخليناه تبرد على الطريقة هذه، واللي موجود عندكم في ال dessert ديروا حتى الفاكهة اللي كاينه، تمر، اي حاجة تقدروا ديروها في وسط هذا. غنديروا هنايا fraise بحال هكا في وسط هذه، نقطعوه حتى هو رقيق ما يكونش غليظ. غنديروا عاوتاني نديروا fraise، غنديروا طبقه شوية من فوق هاد ال fraise ديال ال crème pâtissière بحال هكايا باش تشد لينا هذيك الورقة الاخرى غنديروا فوق هاد. صافي. وغنديروا عاوتاني طبقه اخرى هكايا، وغنديروا فوقها حتى هيايا هكايا crème pâtissière، اي كريم عندكم ديروه، اي كريم كتفضلوه بغيت ديروه ماشي مشكل كاع. اللي عندكم غير fraise عندكم بوحدو تقدروا حتى هو طحنوه ويجيكم بحال المربى ولا هادي حتى هو ديروه اي حاجة. غنديروا كيوي من فوق هذا على هاد الطريقة هادي، واخا ديروه عشوائي راه حيت غادي نديرو عليه ورقة ختها. صافي بحال هكايا نديرو حتى هو شوية باش تلصق لينا الورقة على اختها. صافي نديروها ها هي على هاد الطريقة هذه. صافي وغنديرو هاد ال fraise اللي بقى في هاد البلاصة ونرجعو معاكم. حنا رجعنا معكم المشاهدين، وهاد الابيض غادي نديروه ب crème pâtissière داك الكحل هذا على الطريقة حتى هو درنا ليه بحال كيما كنديرو crème pâtissière على داك. الابيض كنديروا لهذا الكحل بحال بحال. المهم حتى هو غنديروه فيه، وغنديروا طبقه حتى هوايا. هذا ما غنديرو في وسطو والو. اللي عندكم تقدروا ديروا عندكم زبيب، عندكم لوز، اي حاجة ديروا في وسطها. المهم انا ما موفرش عندي اش غنديروها هكايا simple بحال هكايا وصافي. غندير معكم هاد الوحيدة، غنديروا عليها اختها بحال هاد الطريقة، وغاتاي غنديروا لها crème pâtissière الكحل ونديروا على اختها وصافي. احنا رجعنا معكم مع الطبق هذاك الثالث الكحل اللي كنت درت معكم. غنديروا ليه الشوكولاط هذاك ديال الدهن ديال اللي كندهنوا فيه الخبز، وهذا هو اللي غنديروا ليه فوق الوسط هكا، وغنلويو كيس السيجارة وصافي هكا على الطريقة. المهم غنديروا غير القياس، كتروش غنديروها في هاد الوسط وهكايا صافي. ماشي غنديروها كاملة نعمروها، لا غنديروها شوية بحال هكا ونلويو بحال السيجارة على الطريقة هادي هكايا وصافي. المهم غنستمروا بهداك الشيء كامل اللي عندنا ونرجعوا معاكم. دابا هادو غادي نديروا ليهم الشوكولاط الابيض، هاهما على الطريقة. باش يفتحهم لينا شوية. كاين الحاجات، كاينين بزاف د الحوايج الواحد خاصو يبدع، يدير من راسو، يكمل من راسو. ماشي كلشي بنادم كيتزاد معلم، ولا كاين اللي كان كيتعلم حتى حاجة و كيشوفها بعينيه صافي وكيفهم، كيكمل من راسو. ها هما هي كيجيو على هذا الشكل هذا. وهذا ديال درنا ليه هذاك رقيق الذرة، وهذا درنا ليه الشوكولاط زين. المهم التزيين كيبقى على حسب كل واحد والذوق ديالو في التزيين، اللي عندكم تزينوا به ولا تخليو كاع هكاك عادي. المهم اللي بغى يفرح وليداتو داك الشيء راه اللي كاينه في الدار كيديرها يزين بها. المهم نقطع معكم ونشوفوا الشكل ديال هذا العامر بدا يسير. طريف ونشوفوه. غيتهش لي وقيله بالموس. نحطوه هنا في الطبيسي ونشوفوا الشكل ديالو كيجي زوين. كيجي طبقات، طبقه فيها كيوي وطبقه فيها ال fraise وفيه، المهم كيجي لذيذ وزوين. وها هو كيجي رطب شي كيجي، وتا المذاق زوين، المذاق واعر وزوين تا هوايا. المهم نتمنى هادشي يعجبكم. ها هوايا شي كي كيكون هذا راه تقطع طريفات صغيورين ولا. وهذا تا هو اللي عامر ب crème pâtissière تا هو، ودرنا فيه ديك كتجي مقرمشه من فوق هذيك رقيق الذرة. قطعوا هذا تا هو نشوفوا الشكل ديالو كيدير. نمسحو الموس. الطريقة هذه المهم تا هو كيجي طبقات، طبقه الاولى الثانية، درنا فيه هذا 3 طبقات. المهم نتمنى هذا الفيديو يعجبكم واشتركوا معنا. وهذا الشيء اللي كاين، والتزيين راه كيبقى كما قلت لكم على حسب كل واحد اللي موجود عنده، واللي ما كاينش حتى حاجة نخليوها هكا كاين. وهذا راه يصلح تحطوه للضياف، وهذا الشيء اللي كاين. المهم عجينه وحده راه خرجنا منها بزاف التشكيلات، وكاع نخرجوا منها حتى كثر، حيت انا عندي داكشي اللي موفر درتو. اللي كاين عنده موفر بزاف التزيين يديرو ويخرج العجينة منها حتى 5 تشكيلات. هادشي اللي كاين، ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم واشتركوا معنا وما تخليوناش بلا تعليق وبلا لايك. هادشي اللي كاين، وبسلامه عليكم.